السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، لأجل تكملة برنامج السنة الدراسية نقدم لكم هذه الدروس المتواضعة، ونبدأ بالتكتونية العامة المجال الثاني. أغلب المؤسسات توقفت عند النشاط التكتوني والظواهر والبنيات الجيولوجية المرتبطة به. ونبدأ اليوم بالوحدة الثانية، النشاط التكتوني والظواهر والبنيات الجيولوجية المرتبطة به. نلاحظ في هذه الوثيقة مقطع يبين لنا النشاط التكتوني المتمثل في حركات التباعد في ظهر وسط محيطية، متبوعة بحركات التقارب في جهة أخرى، منطقة رص في حالة النشاط. من خلال هذه الوثيقة كيف نفسر الظواهر المرتبطة بهذا النشاط التكتوني للسطائح؟ للإجابة على السؤال أو هذا المشكل نبدأ بالظواهر المرتبطة بالبناء على مستوى الظهر. نقدم لكم هاتين الوثيقتين. الوثيقة الأولى بين لنا بنية الكرة الأرضية ككتلة واحدة في الزمن قديم أكثر من 240 مليون سنة، وحاليا نجدها بهذا في البداية نجدها بهذا الشكل، صورت بأنها كتلة واحدة. كل الكرة الأرضية أو القشرة الأرضية كتلة واحدة. بعد مرور الزمن نلاحظ تصدع هذه الكتلة وتباعد وتشكل قارات مختلفة الموجودة حاليا. قدرنا نفسر هذه الظواهر بوجود نوعين، بوجود محرك أساسي في باطن الأرض يتمثل في حركات أو في تيارات الحمل التي تعمل على حركة بالبداية عملت على وتباعد هذه السطائح التكتونية القشرة الأرضية. انطلاقا من مكتسباتك والوثيقتين اذكر بعض الظواهر المميزة لمناطق التباعد. تعتبر هاتين الوثيقتين تعتبر لاسترجاع فقط للمعلومات. يؤدينا إلى أن هذه الوضعية تعتمد مرتكزة على نظرية زحزحات القارات التي تم فيها تصدع القارات الأم ثم تباعدها، ولا يتم ذلك إلا بتشكل الظاهرات التي ساهمت في توسع المحيطات من جهة وتشكل السلاسل الجبلية تحت المائية من جهة أخرى، يرافق ذلك بركانا نشطة وزلازل. كل هذه الظواهر والبنيات الجيولوجية جعلت من الظهر منطقة بناء. ففي ماذا تتمثل الظواهر والبنيات المميزة لمنطقة التباعد أو منطقة البناء؟ للإجابة على هذا التساؤل
نبدأ بدراسة وثائق 21 من الصفحة 290 من الكتاب المدرسي، تظهر لنا بركانة الظهر وسط محيطية. الوثيقة 1 تمثل لنا صورة لحمم بركانية في وسط المحيط الأطلسي، والوثيقة 2 تبين لنا صورة لوسائل بركانية دائما في المحيط الأطلسي. الأسئلة التي نطرحها تكون سهلة جدا. تعرف على مميزات الحمم البركانية المنبعثة على مستوى الظاهرات وسط محيطية، وكيف تم الانتقال من الحالة المبينة في الوثيقة 1 إلى الحالة المبينة في الوثيقة 2. من مميزات الحمم البركانية تتميز النظرة المنبعثة والمتدفقة في منطقة البناء بأنها جد مائعة. ننتقل إلى الوثيقة التالية التي تبين لنا مظاهر أخرى لمميزات الظاهرة وسط محيطية التي تتمثل عند استغلال هذه الوثيقة. نلاحظ محور الظاهرة الذي يتمثل في الخسف التي هي منطقة نشاط بركاني من النمط الطفحي، وبجانبي الخسف نلاحظ الظاهرة أو منطقة هي منطقة نشاط تكتوني وزلزالي يتمثل في زلازل خفيفة في عمق هذه النقاط الحمراء كلها تعتبر البؤر الزلزالية الخفيفة في قاع المحيط. ونلاحظ على جانبي الظاهرة بعيدا عن محور الظاهرة السلاسل الجبلية التي تشكلت مع مرور الزمن. كلما ابتعدنا نلاحظ وجود عصبيات على هذه المناطق. السؤال: استخرج من الوثيقة الظواهر الأخرى المميزة للظاهرة وسط محيطية. الجواب المقترح يمكن أن يكون هذه الظواهر تتمثل في السلاسل الجبلية تحت مائية التي تشكل أحزمة في وسط المحيطات، وزلازل سطحية وبركانة نشطة من النمط الطفحي. وكملاحظة يسمى الجزء المركزي من الظاهرة بالخسف. ننتقل إلى مميزات أخرى لمنطقة البناء بدراسة الوثيقة التالية. بين الوثيقة ظاهرة وسط محيطية. هذه الظاهرة الوسط المحيطية تتميز ببنيات. هذه البنيات هي من نوعين. النوع الأول يكون بهذا الشكل، والنوع الثاني يكون بهذا الشكل. هذا ما يؤدي بنا إلى طرح السؤال باستغلال هذه الوثيقة أو من هذه الوثيقة استخرج البنيات المميزة أو تعرف على البنيات المميزة للظاهرة وسط محيطية. ما هي هذه البنيات؟ هذه البنيات حسب الوثيقة تتمثل في فوالق، وهي من نوعين: فوالق تحويلية هي فوالق عمودية لمحور الظاهرة وهو الظاهرة، والفالق هذا أدى إلى حركة تحويلية لمسار الظاهرة. وفوالق عادية تعمل على اتساع الخسف أو زيادة في قطر الظاهرة. الإجابة إذن تكون بأن الظاهرة تخترق بنمطين من الفوالق التي تتسبب في الزلازل السطحية
فوالق موازية لمحور امتداد الظهر نسميها أيضا فوالق عادية، تسمح بتوسع الظهر وتسمح توسع الخصر، وفوالق متعامدة على محور امتداد الظهر، فوالق تحويلية تعمل على تغيير مسار الظهر ودورانها حول الصفيحة التكتونية. قد تكون هذه الفوالق يمينية أو يسارية. تنتج ظواهر أخرى عن هذه الفوالق أو هذه البنيات، زلازل سطحية عن حركة هذه الفوالق العادية التي تحد جانبي الرفت المركزي مشكلة خسف من جهة، وفوالق تحويلية تقطع الظهر عموديا من جهة أخرى. الآن بعد تحديد مظاهر البنيات أو ظواهر البنيات المميزة لمنطقة الظهر، نصل إلى طرح السؤال: كيف نفسر هذه الظواهر والبنيات؟ تتدفق اللافا المائعة من محور الظهر الذي يتوسع بفضل الفوالق العادية، فتتبرد وتشكل صخور القشرة المحيطية البازالتية، ولكن اللوح المحيطي لوح ليتوسفيري يتكون من القشرة والبرنس العلوي الليتوسفيري. السؤال الذي نطرحه: ما هي الصخور المكونة للصفيحة المحيطية والتي تنشأ من محور الظهر؟ للإجابة على هذا السؤال نبدأ بدراسة بتروغرافية اللوح المحيطي، أي الصخور المكونة للوح المحيطي. اختار العلماء فريق فيما لإجراء أبحاث بتروغرافية حول هذا الفريق الواقع على مستوى ظهر وسط محيط الأطلسي من أجل تحديد تسلسل صخور الليتوسفير المحيطي. الليتوسفير المحيطي نقصد به القشرة المحيطية والجزء العلوي من البرنس الصلب. هذا الفريق عمودي تحويلي، حيث حول جزئين من القشرة المحيطية أفقيا على مسافة قدرت ب 100 كيلومتر. سمحت هذه الوضعية للعلماء بإجراء معاينة مباشرة لمقطع في القشرة المحيطية وتحصلوا على هذه الوثيقة. الوثيقة توضح، وثيقة 9 صفحة 293، تبين لنا موقع الدراسة في وسط الظهر وسط المحيطية، والمقطع ورسم التخطيطي لمنطقة لفريق فيما الذي يوضح لنا بصفة جيدة كيف كانت الفريق التحويلي لهذه الظاهرة، ويبين لنا هذا المقطع هذا الذي سمح للعلماء بتحديد الطبقات المكونة للوح المحيطي بإنجاز هذا الرسم التخطيطي. من خلال هذه الوثيقة نطرح سؤال: استخرج المعلومات الهامة التي تقدمها لك دراسة فريق فيما حول تجانس اللوح المحيطي. ما معنى تجانس اللوح المحيطي؟ يقصد بتجانس اللوح المحيطي هل الصخور المكونة للوح المحيطي مختلفة أم من نفس الطبيعة الصخرية؟ نرجع إلى الوثيقة للإجابة على هذا السؤال. لاحظوا هذا المقطع، رسم تخطيطي للمقطع الذي أنجز على مستوى فريق فيما. نلاحظ تسلسل الطبقات الصخرية
من الأسفل إلى الأعلى للقشر لتصفير المحيطي الذي يتكون من البيريدوتيت، الجابرو والبازلت، بازلت عنقي وبازلت وسائدي. إذا تكون الإجابة بهذه الكيفية المعلومات الهامة أن لتصفير المحيطي غير متجانس، إذا يتكون من الأسفل إلى الأعلى من الصخور التالية: البيريدوتيت، الجابرو، البازلت العروقي على شكل عروق، والبازلت الوسائدي على شكل وسائد. إذا من خلال هذه الحصة نتوصل إلى الخلاصة التالية: نقرأ مع بعض هذه الخلاصة. تميز مناطق التباعد بسلاسل جبلية تحت مائية، طهارات التي تشكل أحزمة في وسط المحيطات، وزلازل سطحية وبركانة نشطة من نمط الطفاحي، وتكون اللافا المنبعثة جد مائعة، وتشكل وسائل صخرية نتيجة تباردها السريع عند ملامسة الماء، وتخترق الظهر بنمطين من الفوارق التي تتسبب في الزلازل السطحية. هذه الفوارق تكون من نمطين، إذن فوارق عادية موازية لمحور امتداد الظاهرة، وفوارق متعامدة على محور امتداد الظاهرة. في الأخير لاحظنا أو توصلنا إلى أن التصفير المحيطي يتكون بالتتالي من الأسفل نحو الأعلى من البيريدوتيت، الجابرو والبازلت. شكرا على حسن الانتباه، إلى اللقاء في الحصة المقبلة إن شاء الله. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو. شكرا. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ. تكملة للحصة الماضية التي توصلنا فيها إلى أن الظواهر والبنيات المميزة لمنطقة الظاهرة تتمثل في سلاسل جبلية تحت مائية، زلازل سطحية وبركانة نشطة من النمط الطفاحي، وتتميز وتخترق أيضا الظاهرة بنمطين من الفوارق: فوارق عادية وفوارق تحويلية. هذا فيما يخص المميزات أو الظواهر المميزة للظاهرة والبنيات المميزة للظاهرة وسط محيطية. نستمر أو نواصل الدراسة في تفسير هذه الظواهر
توصلنا في الجزء الأول أو النقطة الأولى إلى أن القشرة أو الليتوسفير المحيطي يتكون من الصخور طبقة غير متجانسة، تتكون من الصخور التالية: البيريدوتيت في الأسفل، يليه الجبرو في الأعلى، ويتبع بالبازلت العروقي والبازلت الوسائدي. نستمر في تفسير الظواهر والبنيات المميزة لمنطقة الظهر بدراسة المغناطية وتشكل اللوح المحيطي، أي كيف تشكلت الظهر وما هو مصدر المياه الذي يدخل في تركيب هذه الظهر. أولا نبدأ بظروف تشكل ظهر وسط محيطية. نقدم لك الوثيقتين 14 و 15 من الكتاب المدرسي، تمثل رسم تخطيطي لتشكل الخسف، حيث النقاط المتقطعة هي منحنيات التساوي الحراري. لاحظوا هذه الوثيقة 14 بداية الخسف، والوثيقة 15 تشكل الخسف. نلاحظ في الوثيقة 14 تتكون من 3 طبقات. لاحظوا طبقة 1، طبقة 2، طبقة 3. ماذا تمثل هذه الطبقات؟ الطبقة الأولى هي القشرة القارية، الطبقة 2 هي الجزء العلوي من البرنس الصلب، الطبقة 3 هي الجزء المطاطي من البرنس العلوي. نلاحظ خطوط التساوي الحراري، ونلاحظ تيارات الحمل التي تعمل على تشكل أو بداية تشكل الخسف، اللي هي المحرك الأساسي لظهور أو تشكل الخسف أو تشكل الظهر. في الوثيقة 2 الوثيقة 15 نلاحظ تشكل الخسف. نريد المقارنة بين الوثيقتين. السؤال إذن يقول: قارن وضعية الطبقات الصخرية في الوثيقتين واستنتج شروط الضغط والحرارة التي أدت إلى نشوء الغرفة المغناطية وخسف الظهر. الطبقة لدينا الطبقات الصخرية في الوثيقة في البداية بهذا الشكل، الطبقات الصخرية في الشكل في الوثيقة 15 عند تشكل الخسف. الإجابة المتوقعة لهذا السؤال يمكن أن تكون بالشكل التالي:
نميز في الوثيقة 15 أن تيارات الحمل الحراري نعرف أنها هي المحرك الأساسي التي تحمل الحرارة وتسبب في ارتفاع المرور، يعني ارتفاع انقطاع المرور، وبالتالي ارتفاع منحنيات الحرارة المتساوية على مستوى الظهر ترتفع ستنتقل من العمق نحو السطح، تقترب من القشرة القارية، أين يكون الضغط منخفض عند الانتقال ارتفاع المرور، يكون الضغط منخفض مما يسمح بذوبان بعض صخور بيريدوتيت الجزء العلوي للأتموسفير. شروط الانصهار هي ارتفاع درجة الحرارة وانخفاض الضغط. انصهار جزئي، فتشكل غرفة مغناطيسية تضعف القشرة المحيطية في الأعلى فتنهار ليتشكل الرفت في النهاية. هذا ما توضحه الوثيقة 14 والوثيقة 15. ننتقل إلى تحديد مصدر المجمع. هنا في هذه الدراسة نريد فقط التذكير بهذه الملاحظة خاصة بعض المصطلحات الجديدة للتلميذ. أمكن التعرف على مصدر المجمع المندفعة من الظاهرة من خلال تجارب إخبارية. هنا التجارب أجريت على مستوى المخبار، هادشي في وسط المحيط الأطلسي وسط المحيطات. دونك من خلال تجارب إخبارية على عينات من البيريدوتيت في ضغط وحرارة مطابقة للأعماق. لماذا اخترنا البيريدوتيت؟ لأنه مصدر يمكن أن يكون مصدر المجمع. البيريدوتيت نجده في البرنس العلوي في ضغط وحرارة مطابقة لأعماق الأرض هي الشروط. فنتج عن ذلك 3 حالات للبيريدوتيت يفصل بينهما مستقيما. المصطلح الأول استعملنا مصطلح سوليدوس الذي مستقيم الذي يمثل الحدود حرارة الضغط الفاصلة بين البيريدوتيت الصلب والبيريدوتيت المنصهر جزئيا. والمصطلح الثاني يتمثل في كلمة ليكيدوس وهي حدود حرارة الضغط الفاصلة بين البيريدوتيت المنصهر جزئيا عن البيريدوتيت المنصهر كليا. إذا السؤال الذي يطرح من خلال هذه الوثيقة أو باستغلال الوثيقة استخرج مصدر المجمع على مستوى الظهر. الإجابة تكون كالآتي.
من خلال مخطط انصهار البيريدوتيت نميز 4 مناطق: المنطقة 1، المنطقة 2، المنطقة 3، المنطقة 4. نرجع نلاحظ هذه المناطق: المنطقة 1، المنطقة 2، المنطقة 3، المنطقة 4. نستخرج الطبيعة الفيزيائية للبيريدوتيت في هذه المناطق الأربعة للوصول إلى تحديد مصدر الماغما. في المنطقة 1 يكون البيريدوتيت صلبا ذو بنية عبيدية من معادن، من بين هذه المعادن الأوليفيت، البيروكسين والبلاجيو كلاس. لاحظوا 1. البيريدوتيت الأصل صلب ذات معادن ووجود معادن التي ذكرناها. بيان. وفي المنطقة 2 نرجع لملاحظة المنطقة 2. المنطقة 2 التي نجدها تقع في منطقة الانصهار الجزئي. يتقاطع منحنى الجيوحراري للذرة مع منحنى انصهار البيريدوتيت في مجال واسع، مما يدل على إمكانية انصهار هذا الصخر، حيث يكون الضغط منخفض في درجة حرارة عالية 1300 درجة، فينصهر البيريدوتيت جزئيا إلى صهارة ذات كثافة قليلة ومعادن أخرى لم تنصهر. في المنطقة 3 نلاحظ أين هي المنطقة 3. دائما في المنطقة الصلبة أين البيريدوتيت الصلب، معناه قريب من القشرة المحيطية، أين عندما يندفع تكون ملامسته للماء ويتبرد. نلاحظ المنطقة 3 يصعد السائل الصهاري إلى المستويات الأعلى والسطح، تنخفض درجة الحرارة مما يؤدي إلى تبرد السريع وتشكيل صخر ذو بنية ميكروليتية هو صخر البازلت. في المنطقة 4 إن نجد البيريدوتيت المنبعثة من المنطقة 2 نجد فيه معادن. الجزء المتبقي من البيريدوتيت الذي لم يصعد من البيريدوتيت في الغرفة المغناطيسية يتبلد ببطء مشكلا صخر ذو بنية حبيبية وهو صخر الكربون. نتيجة هذه الدراسة وهذا التحليل أن مصدر الماغما على مستوى الظاهرات هو الانصهار الجزئي لصخور البيريدوتيت. الآن نربط بين المغناطية على مستوى الظاهرة وتشكل اللوح المحيطي بدراسة نموذج يمثل نشاط غرفة مغناطيسية. نلاحظ في هذه الوثيقة ماذا نلاحظ؟ الوثيقة تمثل نشاط غرفة مغناطيسية. البرنس العلوي نبدأ من الأسفل نحو الأعلى. البرنس العلوي
القشرة المحيطية، القبو الطبقي الذي القشرة المحيطية التي تتكون من القبو الطبقي طبعا على شكل طبقات، يتبع بقبو كتلي يتوضع على شكل كتل، ينتهي قريب من السطح بالبساط العنقي والبساط اللي هو السائدي. وعندما نبتعد من الظاهرة من محور الظاهرة نلاحظ وجود رسوبيات. نشاط الغرفة المغناطيسية في النظرة الأولى نلاحظ شرطين أساسيين: ارتفاع درجة الحرارة، صعود النمو، وانخفاض الضغط اللي هي شروط الانصهار الجزئي للبيريدوتيت. هذا يؤدي بنا إلى طرح هذا السؤال من خلال كل هذه المعلومات المتوصل إليها والوثيقة، هذه الوثيقة الموثقة اشرح نشاط الغرفة المغناطيسية في بناء اللوح المحيطي. كيف بني هذا اللوح المحيطي؟ الإجابة تكون على النحو التالي. لاحظوا في المنطقة واحد، نبدأ من المنطقة واحد، صعود النمو يؤدي إلى الانصهار الجزئي للبيريدوتيت. في هذه المنطقة يكون البيريدوتيت في المستويات العليا من البرص، غني بمعادن الأوليفين، البيروكسين، ومعادن البلاجيوكلاس. بسبب تيارات الحمل الحرارية ينخفض الضغط في درجة حرارة عالية 1900 درجة، فينصهر البيريدوتيت جزئيا. بداية تشكل الغرفة المغناطيسية يبدأ بانصهار جزئي للبيريدوتيت. عند انصهار البيريدوتيت، عندما ينصهر البيريدوتيت أولا، البلاجيوكلاس ينصهر أولا البلاجيوكلاس إلى سائل مغناطيسي غني بالسيليس والألومنيوم وبمعادن أخرى لم تنصهر بعد. سي بور سا نقولوا انصهار جزئي. تتجمع الماغما تحت ريفت، أينها تتبرد تدريجيا إلى الأوليفين، لاحظوا أوليفين، بيروكسين، بلاجيوكلاس. المرحلة الثالثة من تشكل نشاط الغرفة المغناطيسية تتصدد المعادن الثقيلة، تترسب المعادن الثقيلة الأوليفين، بيروكسين، بلاجيوكلاس في قاع الغرفة. لاحظوا التوضع ترسب المعادن الثقيلة في قاع الغرفة، وعلى الجوانب مشكلة قبرو طبقي وقبرو كتلي. هنا
نلاحظوا ترسب هذه المعادن يتشكل إذا الجبر الطبقي والجبر الكتلي. وفي الأخير الجزء السائل يصعد ليتبرد في شقوق القشرة إلى بازالت عنقي، هذا بازالت عنقي، أو إلى السطح، يصل إلى السطح في الماء مشكلا بازالت وسائل، وهكذا تم بناء اللوح المحيطي عبر الزمن. يمكن تلخيص نشاط هذه الغرفة بهذا النص: يسبب ارتفاع الموضوع صعود منحنى الحرارة المتساوية إلى مناطق ضغط منخفضة، مما يسبب الانصهار الجزئي لبيريدوتيت البرونوس مشكلة ماجما. وتتوفر شروط الانصهار الجزئي للبيريدوتيت، هي درجة الحرارة المرتفعة والضغط منخفض. تصعد الماجما لقلة كثافتها إلى الطبقات الأعلى مشكلة غرفة مغناطيسية. يتبرد جزء من الماجما مشكلا بعض صخور القشرة المحيطية، وهي صخور الجبر الطبقي والجبر الكتلي. أما الجزء المتبقي فيصعد ويتبرد في شقوق القشرة إلى بازالت عنقي أو على السطح في الماء مشكلا بازالت وسائدي، وهكذا يتم بناء اللوح المحيطي. إذا من خلال ما توصلنا إليه، ما درسناه، نتوصل إلى الخلاصة التالية: إذا لنقرأ مع بعض الخلاصة. يؤدي ارتفاع الموضوع وصعود منحنى التسمية الحرارية التسمية الدرجة واقترابه من السطح إلى ارتفاع درجة الحرارة من جهة وانخفاض الضغط من جهة أخرى، ما يؤدي إلى الانصهار الجزئي لبيريدوتيت البرنس مشكلة ماجما. هذه من شروط انصهار البيريدوتيت. تصعد الماجما نحو طبقات القشرة المحيطية مشكلة غرفة مغناطيسية، يتبرد جزء من الماجما مشكلا بعض صخور القشرة المحيطية، بينما يتبرد جزء آخر في السطح.
أو ضمن شقوق القشرة المحيطية مشكلة صخر البازالت عروقي أو وسائدي، عروقي في الشقوق وسائدي في السطح مع الماء، ملامسته للماء. في قمة الامتداد الشاكولي لتيارات الحمل الصاعدة والساخنة يحدث انقطاع في الليتوسفير القاري. عندما نقول ليتوسفير القاري نقصد القشرة القارية زائد الجزء الصلب من البرنوس العلوي الملامس في الليتوسفير القاري الملامس، وذلك بفعل الضغط الناجم عن صعود مواد صلبة ساخنة، مما يؤدي لظهور بنية مكونة من خندق الانهيار ومدرجات محددة بفوالق عادية، وهذا ما يشكل الخسف أو الريفت. يكون الليتوسفير حينها أسفل خندق الانهيار رقيقا جدا، وينشأ ذلك الانخفاض في الضغط مما يسمح بالانصهار الجزئي بريدوتيت المعطف أو الرداء وتشكل غرفة مغناطيسية. شكرا على حسن الانتباه. نلتقي إن شاء الله في الحصة المقبلة. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.